هشام جيراندو، اهلا وسهلا. مليح شو ولا لا؟ كلشي مليح فاميليا؟ لا ما بيباش هشام جيراندو، ما بيباش. شوف، قبل ما تبدا تتفرج بعدا في هذا الفيديو غتكون فرحانة لانني جاوبتك. بعدا نعم سيدي، ليك جوج ديال الفيديوهات درتيهم شحال هادي، باغي تلعب فيها، انا اللي ندير لك ستة في داكشي الاستفزاز، انا اللي كنخدمو ماشي انت، سمعتي؟ اذا جاوبتك نهار اللي بغيت انا، ماشي ردود الافعال. ودابا انت غادي ترد عليا، متاكد غترد عليا، وغادي نزيد لك الثاني باش يلاه نسجل معاك التعادل ونخليك عاود، ومن بعد غادي ناتاكي. من حقي، انت بديتي، انتظر. هادي واحد. جوج، مالك مسكين؟ مالك ما مرتاحش؟ مالك قز بز بز قز قز؟ ها وداك الفيديوهات، انا التحدي، اي انا كنتحدى التحدي، ما قادرش دير فيديو مسكت بلا مونتاج، فيديو فيه دقيقة دقيقة تكلم فيها مقاد مريقل هكذا، الافكار مرتبه، باش تعرف جيراندو بان داك الشيء اللي عندك ملخبط مخربق وفيه بزاف نتاع الفبركه. لان لو كنت صادقا فيما تقول كما بن عمك ما غتقدرش دير مونتاج 16 دقيقة ما كاينش مونتاج. 1670 فيديو درت، حسبهم لي اليوتيوب داك النهار، هادو غاد اليوتيوب، فيسبوك يمكن قطع. ما عمر درت المونتاج، ما عمر قطعت. 8 9 10 12 دقائق. علاش؟ الصدق ابن عمي، حاجة الا ما امنتش بها والله ما نقولها، بالله ما نقولها، سمعتي؟ انت ابن عمي الاكيد ان داك اللخبطات اللي كيقول لك على المستوى داك المعطيات اللي كتحاول تبين بان كذا ما كذا، كتقطع كل 30 secondes 20 secondes، لصق ليا مع الصقليات، مشيت عاود تحفظ، تراجع الوريقات اللي صيفطوا ليك، باينة باينة. شوف تخصص تخصص ابن عمي والله العظيم، تحطيف واحد اللي كيقرا l'image كما يجب وكيقرا نعم سيدي ليك داك الشيء. نمشيو دابا للمعقول. المعقول هو هاد الخرجات الاخيرة تاعتك انت. من بين يعني الحويجات اللي كتلعب عليها هي انك كتشوف شخصيات بعينها، شخصيات مغربية، مسؤولين مغاربة، وكتحاول تبين بانك كاين حاضر. شنو زعما الابتزاز ولا؟ شوف غير سير غسل يديك بالماء سخون والصابون وجافيل، صافي. هاد القضية تاع الابتزاز غنقول لك ما غتقضي به والو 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 والو، كنقولها لك زعما بكل نصيحة. يعني الا كنتي كتسنى شي حاجة زعما غير نسكتوه كدا، غير هضر غير بلبل مزيانه الكوكب، عطينا المادة حتى انا عاود نطلع عليك عاود فيديوهات. اش غدير؟ اش غدير؟ سير. هاد الشخصيات هادي اللي انت كتحط عليها من سوء حظك العبيط، واسمح لي نقول لك العبيط لانك فعلا كذلك، انها شخصيات يعني عندها واحد المصداقية كبيرة عند المواطن المغربي، شئت ام ابيت. لا ماشي انت، شاء من وراءك او ابى. لان حتى الاصرار انك تشيهم لان فعلا عندهم مصداقية في البلاد. مرة نعم سيدي الحموشي، مرة بوريطه، مرة الداخلية، مرة المخابرات، مرة، وهادو مؤسسات اللي عندها واحد المصداقية، والمواطن المغربي من بين المؤسسات اللي كيثيق فيها بزاف. ما غنقولكش 100% بطبيعة الحال، ما راناش في كوريا الشمالية، ولكن يثق فيها. علاش؟ كاين انجازات على المستوى الواقعي، وحنا اللي عايشين في المغرب وفي الواقع، سمعتي؟ وجوج، كاين اعترافات برانيه، كاين اعترافات دولية، شاء من شاء وابى من ابى. منين غنبدا معاك؟ اولا هذا الفيديو بعدا نقول لك غير الحموشي مثلا. الحموشي، سي الحموشي يا ابن عمي ديالي، انا شخصيا شفته في واحد عدد تاع خرجات في الشارع، الشارع العام، ياك الناس كتضرب مع السيفيات. لاول مرة كنشوفوا بانه مسؤول امني كبير، ها في الوقت اللي كتعقل جيراندو، كتعقل في الايامات اللي كنا كنهربوا من الكاسكيطه البوليسي كنهربوا، ما عاقلش. هو انا كنفكرك في. الثمانينات، في التسعينات، في السبعينيات. واخا انا يعني حتى ل 76 عاد زاديت، انا حتى قول حتى درت 10 سنين عاد شفت الجدارمي. ولكن l'image اللي كانت عندنا حنا كاملين كصغار، كشباب، ككذا، كنشوفوا السيلفي يا جدك، كاين اللي كيعنق هكذا هكذا السيلفي. هاد l'image هادي جاتك انت سهله هادي؟ لا، ما سهلاش ابن عمي، ما سهلاش، لا من جهة المواطن اللي طالب السيلفي، لا من جهة السي الحموشي اللي كيتسيلفا. هادي دابا غير البديه، خليك معايا، الفيديو مازال طويل، انا جايك. على المستوى يعني المتابعة ديالي انا شخصيا، انا مستهلك المادة في مواقع التواصل الاجتماعي، المادة الاعلامية في مواقع التواصل الاجتماعي، مستهلك وايضا منتج للمادة الاعلامية. يعني ذاك التفاعل كنشوف التعليقات، كنشوف اليوتيوب، فيسبوك، تيك توك، كذا. كيبان لي ابن عمي الشغل كي داير والتفاعل ديال المواطن كي داير. دابا نخليو المواطن كيفاش كيشوف الامن الوطني ولا السي الحموشي. نمشيو دابا على برا. منين غنبدا لك؟ واش داكشي مسعرك؟ ياك داكشي مسعرك او مسعر هذوك اللي ايوا اش غدير؟ اش غدير؟ مسعرين. علاش؟ لان كيتمناو هما يستقبلهم غير le maire ديال شي village في شي دولة اوروبيه. حنا السي الحموشي بن عمي كل مرة راه في محفل دولي، كل مرة راه في مؤتمر، كل مرة كيتكرم، كل مرة حاضر ناظر. كاس العالم 2022 في قطر، الاولمبياد تاع باريس، الانجليز، رومانيا، الميريكان، CIA، FBI، مناقشات. وزيد لها ابن عمي ديالي اخر ما كاين، وهي هذيك اللي سعرات كي كنعاود ياك، او سعرات هادو. ايوا كتفهم هكا انت الحموشي الحموشي الحموشي. ما يعني هذا؟ ان كان يدل على شيء فما يدل على يا ودي يا جيران دو. الانتربول فين غيدار المؤتمر الجاي نتاع الانتربول؟ غيدار في المغرب. شتي داك الشيء ملي وشتي ملي تكرم في داك المؤتمر، شتي الاشادة ديال الامن الاسباني والفرنسي ومختلف الدول القوية بالمستوى اللي وصل ليه الامن في المغرب. شتيها؟ داكشي علاش راك مسعور. ايوا صاحبي نيا من يا صاحبي ايني قال تسمى ذو سمين، ذو سمين. عرفتي شنو ذو سمين؟ هي الغيرة، والغيرة تهضر. يا ودي يا جيران دو العبيط، يا ودي يا جيران دو العبيط. ايوا قال سيدي فين ما وقعت شي حاجة راه نمشي ندير لها في التحدي ونقطع فيها. شوف السي الحموشي، شوف اش واقع في مراكش وبن قرير، خرجوا الناس كيتضاربوا، المجازر والمساجر او او اي او. ياك اودي لاباس، ياك اودي لاباس. انفلات وقع عند واحد 3 ولا 4 ولا 7 ولا ديال 8 ديال الناس ولا 5 ولا 2. كأيتها الدول، كأيتها المجتمعات، كأيتها الشعوب، كيوقع الانفلات، من بعد كيوقع الضبط نتاع الامور. هادشي كامل باش زعما تدخل كدا بانه ما كاينش الامن في المغرب. ما اسمح لي، ماشي هكا، ماشي هكا، ماشي هكا. المتلقي الا كان غياخد فكرة ماشي غادي تجي انت وبطريقة يعني متكررة كتعاودها وتعاودها وتعاودها. بالعكس الجميع كيعيق بك الكامبو، كيعيق بك بانك اما تمارس ما اعتبره انا محاولات ابتزاز الدولة، كنقول غير انسى، او انك تعرض خدماتك مقابل راك عارف صافي، ما عندهاش حلول، ما كاينش منطق اخر. هادشي كلشي باين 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 في الهضرة ديالك، باين في الطريقة باش كتهضر، الطريقة باش كتختار المواضيع، باش كتختار انت يا جيران. شوف المؤسسات اللي كتكلم عليها وكتحاول انك تنقص من قيمتها ولا من هيبتها ولا من الاعتباريه نتاعتها عند المغاربة، والله العظيم الا كتكب الماء في الرملة بالله. صافي هذا الفيديو الاول، كتسالني فيديو ثاني غنديرو عاود باش نجيب معاك التعادل. وملي نجيبوا التعادل داك الساعة انا اللي غنهجم، وغادي نهجم بحويجات اخرين اكثر اهمية من عمي. صافي يلا، هادي الولاد عمي وبنات عمي، ماشي ليك انت هكا. يلا سير ترقد، bye بسلامه، bye bye bye.